البغرير. خطره واحد صاحبي قال لي على بالك، هو عايش هنايا، عايش في راني عايش انا. تلاقيت به الصباح هكذا، ايا قال لي على بالك اليوم تاع شا طيبت، تاع شا ضربت الصباح. قلت له شا ضربت؟ قال لي ضربت البغرير. قال لي طيبت البغرير حاينك البغرير، فاهم؟ La nostalgie، la nostalgie du بغرير. بغيت نحكي لكم، بغيت نبارطاجي، je voudrais partager avec vous quelques souvenirs que j'ai vécu dans le passé. على بالكم، انايا je sais باللي des fois في les vidéos، dans les titres des vidéos زعما c'est écrit en français. كاين des vidéos زعما اللي كيما هاد la vidéo هادي، le titre تاعها c'est en français. Donc ça peut arriver زعما un français ولا واحد اللي يهدر français، نقولو يقدر يكون canadien ولا une canadienne ولا n'importe quelle personne زعما اللي تهدر français بصح ما تهدرش اللغه تاعنا. Donc ça arrive un français ou quelqu'un qui comprend le français, qui parle français, il regarde le titre sur YouTube de la vidéo, donc il peut être intéressé. Donc il rentre, il clique sur la vidéo. Soudain, il va entendre que la personne qui parle dans la vidéo ne parle pas en français. Donc هذيك البنادم هذاك شغل يكره حياته، راك فاهم، parce qu'il n'arrive pas à comprendre. Voilà, faut faire un effort, faut faire un effort d'apprendre d'autres langues. Parce que moi, j'ai fait un effort d'apprendre le français par exemple, ou l'anglais. Donc celui qui voit un titre en français, après quand il va regarder la vidéo, il va se rendre compte que la personne en question dans la vidéo, elle n'est pas en train de parler en français. Donc moi, mon conseil à cette personne, c'est d'aller apprendre d'autres langues. C'est intéressant. Le monde serait riche. Le monde est très riche. Et apprendre une autre langue, c'est toujours intéressant. ونزيدكم حاجة، la langue, par exemple, la langue moi que je parle, c'est une دارجة algérienne. ولا نقولوا عربية دارجة. C'est de l'arabe دارجة. Yes. على بالنا باللي par exemple la langue arabe, parce que quelqu'un qui parle l'arabe, qui connaît l'arabe, il arrive à comprendre ce que je dis. انا كي نهضر هكذا بالدارجة تاع l'Algérie زعما يفهم plus que واحد اللي زعما واحد français ولا européen ولا نقولوا زعما. بغيت نقول لكم، ce que je veux dire, c'est que on sait très bien que la langue arabe, elle est plus parlée dans le monde, elle est plus parlée que le français par exemple. Voilà، هذه بغيت نقولها. المهم هذه juste بين قوسين زعما، c'était juste un truc entre parenthèses pour ceux qui viennent de regarder cette vidéo parce qu'ils ont vu le titre en français et en fin de compte ils vont trouver que moi dans mes vidéos je parle pas en français زعما tout le temps. Je parle un peu, mais زعما c'était pour ces gens là. Donc je commence maintenant. بغيت نقول لكم، قلت لك هذا صاحبي تاع البغرير. Donc نعاود نرجع لكم هذا اللي قال لي درت البغرير، طيبت البغرير. انا كي découvrيت la France، Paris، زعما كنت نعرف la France. في l'Algérie نعرف la France, نسمع ب la France, فاهم, à travers la télévision, à travers الصوالح اللي تقراهم, اللي تسمعهم, et cetera. بصح كي تروح le pays la première fois, c'est là où tu vas découvrir. زعما غادي تكون عندك كل واحد وكيفاش يديكوفري, فاهم, كل واحد وكي son premier jour en France, زعما نقولوا, ولا في البلاد هذيك اللي وصل لها, زعما الشيء الحاجه اللي شافها, la première impression, زعما شاف وين عاش. المهم انايا, bon, انا حكيت déjà على le trajet تاعي. المهم وصلت شويه, arrivé à Paris في العشيه, في الليل. Bon, هذيك الليله, je crois c'était le même soir اللي وصلت ولا le lendemain. هذوك اللي رحت عندهم انايا, c'était un couple français, c'est eux qui m'ont hébergé chez eux la première fois من انا رحت, quand je suis allé à Paris. Donc هما اش داروا؟ عرضوني, c'est-à-dire كي فاهم بغاو يوروا لي, زعما يوروا لي باري كلشي. Donc je me rappelle, la femme, la fille هذيك هي داتني هذاك الصباح ولا le lendemain, زعما الصباح ولا je crois في الصباح, parce que رحنا واحد البلاصه, رحنا في الصباح. قالوا لي زعما غدوه غادي نحوسو بيك باري. ايا كيف الليل كي كنا مقصرين, انا قلت لهم زعما ça m'intéresse d'aller voir زعما الحوايج culturelles في باري, زعما genre musée ولا les maisons de poètes ولا صوالح culturelles, artistiques, فاهم. المهم الحاجه الاولى اللي Jean-Luc هذاك صاحبها كان خدام le lendemain, هي كان عندها un jour de repos ولا عفسه كيما هكا. هما كانوا des étudiants à l'époque, زعما كانوا يقراو des études supérieures, كانوا يديروا كيما نقول دراسات عليا و même temps يخدموا. هي ما كانش تخدم, هي داتني الصباح. نضنا الصباح, وين داتني؟ داتني الحاجه الاولى اللي رحت لها, c'était le musée du Louvre. رحنا ال musée du Louvre, هذه الحاجه الاولى. Et donc زعما l'impression تاعي زعما راني en France, je suis à Paris, شفت هذيك musée du Louvre وكاع, bien que كاين صوالح, زعما كاين صوالح تشوف زعما صوالح les tableaux كلشي, بصح زعما كانوا عندي التحفظات تاوعي. تشوف واحد هكذا, واحد مفواياجي جاي من l'Australie هكذا, خاص صارف بزاف دراهم غير باش يجي يشوف هكا طابلو, اي واقف طابلو ويشوف يخمم هكذا, زعما هي غير طابلو, راك فاهم. هاي انا قعدت نشوف, قعدت نقول شوف هاد الناس زعما وين وصلوا, زعما ولا يجي يصرف كاع هذوك الدراهم غير باش يشوف طابلو. في le monde كاين ناس مساكين اللي ما لقاش même pas طرف تاع خبز هكذا كلشي. زعما قعدت انا في راسي هكا نخمم و même temps نشوف. المهم l'impression culturelle, musée منا, من بعد رحنا انا j'ai insisté, بغيت نروح نفيزيتي les maisons des poètes, parce que كان على بالي بلي كاين في باري كاين des maisons اللي كانوا ساكنين فيهم des poètes connus, اللي كنت انا les poètes هذوك نعرفهم كلشي. هيا ومن بعد les maisons تاعهم ولاو شغل genre musée, des petits musées هكذا. رحنا فيزيتينا على كل حال, et cetera. من بعد le soir داوني restaurant. Jean-Luc خرج من الخدمه كلشي, رحت معاهم في زوج le soir. Imaginez انت جاي من البلاد هكا, زعما premier jour هكا, مدامة هكا شابه, هذيك مدامة تاع كي دايره هذيك l'époque française وكلشي. بصح هي هما c'est des amis, راك فاهم, زعما هذيك صاحبة un ami, هي un ami وصاحبها un ami. قلت لكم انا هذوك عرفتهم في البلاد, تلاقيت بهم à Oran, ديتهم لدارنا وقعدوا عندنا في الدار وما طيبت كلاو الملح كيما يقول لك, زعما c'était des amis. زعما بصح زعما غير imaginez, زعما انا كي حسيت روحي هكا شويه باري من زعما culture, niveau زعما راك فاهم, niveau برقوقي. ايوا من بعد عشيه داوني restaurant. عقل رحنا واحد restaurant هكذا, ماكله, ال petit vin كلشي. اي ça y est, بعد غدوه من دا قال لك زعما ça y est, راك شفت باري, دروك الها مع صوالحك, انت جيت باش تقرا études. ومن بعد دخلت في les démarches تاع طيحه ونوضه, كيفاش زعما كيفاش نستابيليزي la situation, et cetera. المهم هذه هي, هذا شفت انا هادو, mais هذه تبقى لك, c'est une impression qui reste dans ta tête. المهم غادي نصوتي لكم انا, ما نحكي لكمش من بعد شا و غادي le parcours تاعي en France حكيت عليه déjà شويه. غادي نصوتي, je vais sauter باش نرجع لكم l'histoire اللي نحكيها لكم. المهم هذه. هذا السيد هذا تاع خطره قال لي طيبت بغرير، كنا نحكو بزاف على، كنا نحكو على باري وهاد الصوالح، فرنسا وكلشي. هيا خطرة انا كنت نحكي له، حكيت له هاد les détails وكلشي، هو عايش هنايا. هيا خطرة décida باش يروح vacances لباري، منا من l'Angleterre يروح لباري. إيه قال لي اني رايح باري منا وجبت فيزا وكلشي، دار فيزا زعما باش يروح لباري à l'époque هذيك، ما على باليش انا كيفاش. المهم راح منه، بعد فاتو ايامات، من بعد رجعت لقيت به، يقول لي باري، يقول لي c'est bien، قال لي ça fait plaisir واحد de temps en temps يضرب، c'est différent. قال لي على بالك باري منه، قال لي كي تكون في l'Angleterre قال لي c'est différent، قال لي بصح باري. انا قاعد نسمع هكا زعما je m'attendais باش يحكي لي صوالح زعما صوالح شابين que je me rappelle، زعما يحكي. بعد قال لي باري par exemple، قال لي باري كاين صوالح ما تلقاهم في l'Angleterre. انا قلت زعما كاش maison Victor Hugo ولا زعما تروح كاش une petite مكتبه هكذا تلقى des livres هكا قدم تاع بكري تقرا فيهم هكا، تحل كتاب ولا صوالح زعما نقولوا، زعما انا كنت نخمم في هكذا صوالح culturels. قال لي par exemple، قال لي هوت الباربيس، قال لي كاين واحد ال restaurant هكا صغير تاع عرب، قال لي ضربت فيها مخ با با با، قال لي مخ، قال لي يطيبوه، قال لي يديروا فيه شويه توم شويه la sauce tomate مقليه هكذا، قال لي ضربت واحد المخ تاع كي داير الخبز هكذا، قال لي هادي في l'Angleterre ما تلقاهاش، قال لي des fois تبالك تضرب المخ وتروح تاكل المخ مكاش. مخيخ راك فاهم. هي عندها rapport، تبغى تبان لكم هاد l'histoire bizarre، بصح هي عندها rapport، parce que هذاك اللي يبغي يروح للمكتبات، يروح les bibliothèques، les musées، كلشي، يروح لل théâtre يشوف، زعما نقولوا هذاك انسان مخ يبغي زعما يبغي يفهم، راك فاهم. هو زعما هو يروح يضرب المخ زعما direct، مخ تاع صح، مخ تاع خروف. ايا قال لي تولي غاية، راك فاهم، تولي مخ بلا ما تروح. انا قاعد نضحك على بالك، قاعد نضحك parce que كي ولات باري زعما كي ولات المخ تروح تضرب مخ في restaurant عند حماس، تروح في كاش حماس في بارباس يدير لك مخ. كي ولات هذه caractéristique تاع la vie parisienne، زعما تعرف باللي الى الامام، راك فاهم باللي زعما le monde تناك. ام بعد تهلاو في رواحكم.